عسلامة، هاني جيتكم اليوم باش نحكي لكم على لي تشالنج 2019 اللي محضرتهم أغذية. حاضرين للتحدي، للحلم والمثابرة، حاضرين باش تعيشوا مغامرة جديدة. أما لا باش نبدأ لكم بالتشالنج الأول واللي يتمثل في فواياج لتركيا كل شهر ل2 كونسيي. الفواياج الأول يخص لي كونسيي كونفيرمي et les animateurs الكل. كل شهر يفوز منهم واحد اللي يكون عنده أقوى شيفر بيرسونيل بلوس الشيفر بيرسونيل متاع لي ديريكت متاعو الكل. والفواياج الثاني يخص لي ماناجر، نفس لي كونديسيون، أحسن شيفر بيرسونيل بلوس الشيفر بيرسونيل دي ديريكت الكل. وبالطبيعة باش نثبتوا إذا ثم شكون من لي ديريكت عامل 60%، نثبتوا شنو خادم الكونسيي هو والديريكت الآخرين الكل. باش نقول لكم أنه كل واحد عنده فرصة واحدة باش يربح في 2019، يعني إذا ربح مرة ما يعودش يربح مرة أخرى، باش تكون الحظوظ متوفرة للناس الكل. وتوا باش نحكي لكم على لو سوبر فواياج انترناسيونال ابو ظبي دبي. باش تربح الفواياج لازمك تعمل شيفر بيرسونيل انت ولي ديريكت نتاعك الكل 129 مليون بري كاتالوج من جانفي حتى لديسمبر 2019. وبالطبيعة في صورة انه واحد من لي ديريكت عامل 60% من الشيفر نتاعك لازمك تخدم ابارو هو 80 مليون بري كاتالوج. الفواياج هذا نوعدوكم انه باش يكون فواياج الحلم. خاطرنا نحبوكم وندلوكم كل شهر باش نعملوا لكم طومبولا شيك باغ غراد. كل ما تربح شيك عندك فرصة باش تربح كادو قيمته من 100 دينار ل 600 دينار كاش. 6 فايزين كل شهر واللي هما ان كونسيي كونفيرمي، ان انيماتور جونيور، ان انيماتور سينيور، ان انيماتور اكسبير، ان انيماتور ليدر اي ان ماناجر. وقد ما تربح دي شيك قد ما فرصتك تكون اوفر للربح. وباش نشجعوكم أكثر كل شهر لو مايور ريكروتور باغ غراد باش يربح 250 دينار زايدة على البريم متاعو، وبالطبيعة باش نحسبوا لي كوموند بايي. وبيان سور أغذية تعطيكم 2 تشالنج باش تربحوا 2 سيجور ناسيونو. لولاني باش يكون في أفريل 2019، وباش تربحوه يلزمكم تكونوا عاملين في جانفي وفيفري ومارس 2019 شيفر بيرسونيل وشيفر بيرسونيل دي ديريكت 16 مليون و500 بري كاتالوج. واللي عنده ان ديريكت عامل 60% من الشيفر يلزمو يكون عامل من غيره هو 12 مليون. والبرنامج متاع السيجور هذايا باش نعلمكم بيه الشهر الجاية. وبالنسبة للسيجور ناسيونال الثاني باش يكون في نوفمبر 2019 ولي كونديسيون نعلمكم بيهم في أفريل. أغذية ديما مدلتكم، أغذية صحة لينا.